تلهبت من هيك. صور هكذا، صور هكذا، تجيك الدخان وين؟ باش روح من النص. وانا راني هذا وين دخلت؟ واش ياسين بعد بعث لي. هاي بعث لكم كاع. بعث لي سباس. خاصك شغلني يا رب. لا يا تصور مع النار. هنصوروا يا اسطى، هنصوروا. طفي فلاش، طفي فلاش، بهدلتنا. اسمع شو شحال خويا ياسين. السلام عليكم خويا. سلام، ça va؟ محقق من قناة الشروق، عطينا رايك واش صار هنايا خويا. والله ما على بالي، خلعنا خلعنا خلعنا، تسمى راه كيما هنايا خو. ايه سخانه. ما بالش شكون تاع الحريق هذايا ولا علاش داروه يا خويا، نهضروا معاك جاوبنا. والله ما على بالنا. لا بعد ياسين، انا نقول لك ياسين داروا craquage ديالهم، قالوا غدوه craquage، هاو craquage تاع. شي ترتاج هذيك اللي سيسي عليك يا خويا. ايه قال سيسي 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 يا رب. عندك حق يعطيك شي حاجة. électricité كوباوها، كوباو غاز électricité ياك. غاز électricité. ديك ديك هذا باش ما خفي راح باش يطفي باش. شو الاخر صار له الخير. مكانها واحدة ماشي زوج ولا. عباك ملي صورتها يا حبيبي، نصور من برا ملي شعلوا النار نصور يفتح. راح نديروا هذيك الخشينه يا ربك. ابريسيوني دير يا ربك. يا ربك ترفدوه دوك ترفدوه. هذه درت تنطواتيك ياك. واش حبيبي واش هذا لاباس. زيك لين شكون دخل. راك تشوف يا اخو كيما كيما هذيك كيف طفت. جيت على الساعة ما خلاناش ندخلوا يا اخو. سخانه بزاف شحال. طيب طيب قلت عليك انت حنصور واحد يطيح ليها ولا حاجة. ياسين هو باللي كاين داخل الطبه. ايه زيد شعل من الحطب هاي بدات تطفى. بدات تطفى. ويا عدل. والله مشتوك. راح نقول بالعاني ولا كيف؟ كان برا عادل. والله ماني عارف ما دخل. والله. كيما كلاطي عليك هنايا، راه عمالي كما حوساتي. خرجتوا ما خرجوا روحوا. ايه وين نروح بالجاي؟ شفتوا هذيك جاب الاطفال. الاطفال ما شفتوا. خلينا نسمع خدمتنا. كنت برا، انت كنت تقرا. كنت برا. شكون شعلها؟ شو ما تفضلش عليها؟ لا ما تشعلوا les fumigènes. كون فتح الباب تخلي الطفل من داخل. حاجة تطفى خلاص. من هيك زاد شعلت. دوك يروحوا من هيك يطفوا بالنص يا خويا بال train. خدمتها كملوا لنا الخدمة لا واقع. plafond تاع الاخر تاع الاخر ايش فيهم النار؟ جيت ارسل شكل على الماتش ايش راح يصير؟ ايه ديرها ما قول لهم باللي هذا ولا ما كانش بعد ما عطوا بعد يشبع يصير. اولي شعل. اولي شعل. والله ما على بالي. ها يونس اللي شعلها. نعم نعم هذا يونس اللي شعلها. كسرنا. يدنا الفوق يدنا الفوق شوي يدنا الفوق شوي. ويا هذه الصاله يقول لك فيها matériel داخل هذا وش تحرق على بها شعله. فيها الميكروب يعني. ها؟ فيها القوايد وفيها الميكروب. لكن ما تفكر داخل. كيفاش شعلتهم النار؟ سير الحالة من وراء. حضرتك افتح الباب. حاولوا هذا وين؟ لعبت من هيك. صور هكذا صور هكذا تجيك الدخان ويجي وين الدخان هذا؟ باش يروح من النص. وين راني هذا وين دخلت؟ واش ياسين بعد بعث لي يا اي بعث لكم كاع. l'espace. خاصك شغلني يا رب. يا شباب. تصور مع النار. نصوروا يا صاحبي نصوروا. طفي فلاش طفي فلاش بهدلتنا. اسمع شو شعلها؟ خويا ياسين. السلام عليكم خويا. سلام صباح. محقق من قناة الشروق. نعطينا رايك وش صار هنا يا خويا؟ والله ما على بالي. خلعنا خلعنا خلعنا. تسمى راه كيما هنا يا خو. ايه. سخانه. ما بالش شكون تاع الحريق هذايا ولا علاش داروه؟ يا خويا نهضروا معاك جاوبنا. والله ما على بالنا. لا كاع ياسين انا نقول لك بلي ياسين. قالوا كراكاس داخل. قالوا غدوه كراكاس هاو كراكاس صاحب. شو ترتاج؟ هذيك السلسلة عليك يا اخي. ايه قال. سيسيتي. سيسيتي. سيسيتي يا رب. عندك حق يعطيك حاجة. سيسيتي كوباوها. كوباو غاز تريسيتي. غاز تريسيتي. ديك هذا. ايش ما خفي راح باش يطفي شوي. شو الاخر صار له الخير. قدام ماشي يتزوج ولد. عباك ملي صورتها يا اخي نصور من برا، ملي شعلوا النار نصور يفتح. راح يديروا هذيك الخشينه يا ربك. la pression هذيك دير يا ربك. يا ربك ترفدوه دوك ترفدوه. هذه درت تنطواتيك ياك. واش حبيبي واش راك لاباس؟ زيك لين شكون دخل. راك تشوف يا اخو كيما هذيك ما طفت. جيت على 9 ما حضرناش ندخلوا يا اخو فقتونا. سخانه بزاف شعلا لا. طيب طيار. انت عليك اذا حنصور واحد يطيح ديالك ولا حاجة. ياسين هو باللي كاين داخل حطب. ايه زيد شعل من الحطب هاي بدات تطفى. هاي بدات تطفى. ويا عدل والله مشتوك. لا حنقول بالعاني ولا كيف؟ كان برا عادل. والله ماني عبد ما ندخل. والله. خشمي كلاطي عليك هنايا، لا عمالي يقطع وسادي. خرجتوا ما خرجوا روحوا. ايه وين نروح بالجاي؟ شفتوا هذيك جاب الاطفال. اطفال ما شفتوا. خلينا نسمع خدمتها. كنت برا انت كنت تقرا. ايه كنت برا. شكون شعلها شو ما تدخلش عليها؟ ما تشعلوا les fumigènes. ياسين كون فتح الباب تخلي طفي من داخل. ها بدات تطفى خلاص. من هيك زاد شعلت. دوك يروحوا من هيك طفوا بالنص يا خويا بال train. خدمتيها كملوا لنا الخدمة يا واخا برافو تاع الاخر تاع الاخر. ايش فيهم النار؟